أهلي يا عراقي، يا ناس يا طيبين، خلونا نعيش اخوان، انسان ويحب انسان، واللي مشى من بعيدين. اهلي يا عراقيين. ريوق العيد هو مفتاح السعادة لكل العراقيين، والعراق 118 محافظة، كل محافظة تمتاز باكله معينة باول يوم العيد. اليوم راح نشوفكم بغداد والبغداديين شنو يتريقون اول يوم العيد، اكيد القمر والعسل. تعالوا. اصعد فوق يا ولد، تعال عيني، اشرب علاج يا ولد. كل محافظة عراقية تشتهر بأكلة معينة بأول يوم العيد. صح. إذا جبناها مثلا على كردستان العراق، أول ما يقعدون الصبح بأول يوم عيد يتوجهون لليابسة والتمة. إذا رحنا للبصرة راح نلقاها السمك والروبيان والمطبق. صح. والى اخره. صحيح. اذا اجينا للعماره راح نلقى القمر، قمر عرب، وراح نلقى السياح وبيها. اذا اجينا لبغداد وهي العاصمة راح نشوف الناس تجيب على القمر والعسل. صح. ليش والا باول يوم العيد؟ احنا بعاداتنا وتقاليدنا القمر والعسل هذا لازم موجود اول يوم العيد. هذا شيء اساسي، يعني انت تخيل ابو الفرن من الساعة 1 بالليل عام تتحضر له. من الساعة 1 بالليل هاي شو يصير؟ كتل. والله نوب هاي شو يسوون؟ يخاف مثلا ابو الفرن صاحبه يخابره، يابا ضم لي هلقه، ضم لي هلقه، ضم لي هلقه. يا اخي هاي اكلتنا المفضلة ببغداد، اكلتنا المفضلة. احنا هنا نشتغل تقريبا ساعة 1 بالليل لحد ساعة الظهريه، ساعة يعني ثاني يوم يصير عندنا ضغط، ناس طلباتها اكثر شيء يصير على القمر والعسل، المربى، الدبس، اكثر شيء هذا الشيء يصير يعني مرغوب والناس تطلبه بصورة متواصلة دائما يعني. الاكلة شوي شوي طورت، قبل كانت قمر ودبس، بعدين شوي شوي طورت صار ضفنا لها العسل، ضفنا لها اضافات. اجواء العيد ببغداد لها طعم خاص، شلون تشوفون الاجواء والناس هي جاية وهوسه ولمه وضحكه وسالفة؟ ايام العيد، اول يوم العيد، الشباب تعرف اللي صاحبه، اللي عازم جماعته، اللي عازم الفرع كله، توجهون ياكلون يمنا قمر وعسل، مربى عندنا، توجهون يمنا، العوائل همينه كذلك هم يجون يمنا ياكلون القمر وياخذون سفري، بالنهاية الله يحفظ شبابنا وعوائلنا والله يحفظ الجميع. كل عام وهم بألف. في هذه الاجواء العالمية في العيد المبارك عيد الفطر، نعم نشاهد انه القمر والكاهي والعسل متواجد معنا، ومع كذلك في بغداد الحبيبة بغداد جئتك كالسفينه متعبا فاخفي جراحاتي ومرأ ثيابي، الا ذلك البحار الذي انفق عمره في البحث عن حب ربيب وربابي. صباحيات اول يوم عيد تبدي ببغداد من الساعة 2 بالليل لحد الساعة 12 الظهر، ومرات تطول للعصر، والدليل شوفوا. خوش حكي احنا نحكي.